صباح الخير أحبائي وأعزائي. النهاردة هنتكلم عن موضوع جديد جدا جدا، وأنا حبيت أتكلم عنه. قناة CTV المسيحية القبطية في مصر تثير جدلا بين المسيحيين. القناة هل هي أصبحت قناة مسيحية فقط، ولا أصبحت قناة سياسية، ولا أصبحت قناة دعائية، ولا أصبحت قناة مشكلة، ولا وضعها إيه؟ القناة بقت مليئة بالإعلانات التجارية ومليئة بإعلانات غير حقيقية، وكل هدفها بتقول أنا مش هدفي الربح. طب أنتي يا قناة CTV أيام الدكتور صلاح البسيلي، الراجل عمره ما كان بينزل إعلانات ولا كان بيعمل أي حاجة ولا الكلام ده. جم ولاده بدأوا زي ما تقول بيشحتوا، يعني حتى هم عندهم كانت شركة أمول الأدوية، وللأسف ما بقاش ليها صوت ولا ليها اسم. حتى كمان شركة كارمن للمناديل أرضى برضو في خلل بيحصل، ولكن ده خلل بداخل الأسرة وده شيء ما يخصناش. ولكن إحنا ما يخصنا هو ما أثير في الأوساط المسيحية بعد محاولة تغيير محتوى قناة تلفزيونية مسيحية تشمل، وجي عليها وقت بدأت تشمل، كانت تعين مذيع مسلم وتغير الشعار اللي كان بيتوسطه صليب وسط مخاوف من تقليص نافذة إعلامية تهتم بقضايا المسيحيين ومطالبات بمساحة أكبر لمناقشة ما يهم مسيحي مصر على منصات إعلامية أخرى. هنتكلم في كل حاجة وعندنا تفاصيل كتيرة. قناة CTV المملوكة لرجل الأعمال مسيحي والتي تعد صوتا للكنيسة تعرضت لموجة انتقادات بعد تعيين المذيع والكاتب الصحفي المسلم أشرف عبد المنعم عشان يقدم البرنامج المسائي الأساسي اللي هو في النور، وتغيير شعار القناة، وهو ما رآه بعض النشطاء المسيحيين محاولة لتغيير هوية القناة المسيحية. عاملة زي اللي بترقص على السلم شوية، هي مش عارفة هي عايزة تعمل ايه القناة دي. وقلنا كمان أدى هذا الرفض في أوساط قبطية مسيحية مختلفة إلى تراجع القناة عن قراراتها في نهاية المطاف. أوضاع المسيحيين في مصر، لماذا تتكرر الهجمات على المسيحيين في مصر وبنفس السيناريو أحيانا؟ المحامي والناشط القبطي هاني رمسيس قال في الBBC إن قناة CTV تميل لمناقشة الجانب السياسي لأقباط المسيحيين باختلاف عن القنوات الدينية الأخرى أغابي وميسات، مشيرا إلى أن CTV حضرت مع الأقباط لحل الأزمات والمشكلات المتعلقة بتفجيرات وحوادث غلق الكنائس. وقال إنه لو كانت القنوات الفضائية المحلية الأخرى بتناقش الملف المسيحي بشكل كافي ما كانش حصل كلام ولا رد الفعل ده ضد القناة، ولكن أن يكون الملف المسيحي مقتصرا على قناة CTV فهذه مشكلة نأمل أن تكون موضع اهتمام قنوات الدولة والقنوات الخاصة. لو لاحظنا إن الملف بتاع ريان عمل ضجة على مستوى الدول العربية كلها، لكن ملف مين عبد السيد ولا كأنه سوري، مش عايز أقول لفظ مش حلو، حاجة يعني كأنه مش بني آدم ومات. المهم الناشط القبطي مينا ثابت بيقول في الBBC إن الغضب المسيحي ده بيأتي في إطار تقلص المساحات المتاحة للمسيحيين للتعبير عن أنفسهم ووجودهم. ففي معظم القنوات المحلية الخاصة والرسمية بتوجد فقرات تعبر عن المعتقد الديني وهو ما لا يتاح للمسيحيين. كمان بيقول عندما رأى الأقباط الاستعانة بمذيع مسلم ليس فقط لأنه غير قبطي، ولكنه أيضا ليس من الوجوه المعروفة بالمواقف الداعمة للأقباط وتغيير خطاب القناة، وشعر أنه حتى الصوت المتاح لهم يؤخذ منهم. محاولة التغيير قلبت أيضا بالغضب على مواقع التواصل الاجتماعي
وشافت بعض الأقباط إن إحدى المنصات القليلة اللي بتعبر عنهم هتنسحب. حنان كمال بتقول كمان الآن وقد تم التكميم والاستيلاء حتى على هاوية القناة، وتعجبت أن يمثلني طرف لم يشعر بي ولم يشعر بمرارة هدم أو حرق أو تفجير كنيسة. وكتب الناشط القبطي إسحاق إبراهيم المشكلة الأساسية في هاوية القناة التي ضاعت بحجة التطوير والتغيير المزعوم، وفي المخاوف من أن يتراجع تناول القناة لهموم ومشاكل الأقباط وتصبح مثل غيرها من القنوات الفضائية. الموضوع ده قديم، ولكن أنا بتكلم في الإعلانات اللي بقت حاجة تبقى أنت مش عارف أنت إيه. دي قناة دينية وهدفها يعني بيقول الكنيسة التي في بيتك. ما بقتش كنيسة، ما بقتش كنيسة. المسيح لما دخل لقى اليهود بيبيعوا حمام وبيبيعوا خرفان وبيبيعوا جوه الكنيسة، عمل صوت يعني قرباج وطير الحمام وطير الدنيا. يعني فاهم ازاي؟ يعني ده غضب المسيح وزعل اللي بيعمل الكلام ده. كمان المذيعة دينا عبد الكريم واللي كانت بتعمل في القناة ذاتها كتبت في هذا الشأن: الأمر ببساطة لا يختزل في مذيع ولا برنامج، الأمر في الخزل الذي شعر به الناس عندما رأوا تلك الشاشة التي كانت في أوقات كثيرة يعني زادهم ومصدر بهجتهم، كانت تشبههم في المرة الأولى يرون فيها أشياء لا تشبههم، برامج لا تتحدث بلغتهم. تميزت قناة سي تي في منذ إنشائها أكثر من سنين كتيرة بتجمع بين إذاعة الطقوس الدينية التي يذهب إليها الأقباط بيدوروا عن الصلوات والعظات الروحية، وأيضا كونها تتحدث عن مشاكل الأقباط فيما يتعلق بالأحداث الطائفية أو المشكلات المجتمعية السياسية. ما عنديش مشكلة، لكن إنك تقعد تدور وتبحث عن إعلانات وإعلانات ضالة، إعلانات غير حقيقية، إعلانات وهمية، كل الهدف إنك تكسب ربح. ويعتقد إن الأقباط يشكلون حوالي 10% من تعداد السكان في مصر. إيه المشكلة؟ وقد أنشأ رجل الأعمال القبطي والقريب من السلطات الكنسية ثروت باسيلي قناة سي تي في سنة 2007، وبرحيل باسيلي قبل عامين تولى أبناء إدارة القناة اللي كانت إدارة فاشلة في وجهة نظري، فاشلة جدا. وإيليا ثروت باسيلي المدير التنفيذي للقناة بيقول لبي بي سي إن الهدف وراء التغيير كان إحداث تطوير للمحتوى، وإن الاستعانة بمذيع مسلم كان لمهنيتهم ولكونه مسلما، فعندما يدافع عن حقوق الأقباط سيكون أقوى من الأقباط عندما يدافعون عن أنفسهم، خاصة أمام الرأي العام والدولة. يا حبيبي عمره ما يحس بحرق كنيسة ولا أي حاجة. الكلام ده مش منطقي. كذلك قال المذيع والكاتب الصحفي أشرف عبد المنعم مدير تحرير جريدة الأهرام المصرية في الحلقة الأولى من برنامج في النور أنه يستطيع مناقشة أمور قد لا يتمكن مذيع قبطي من التطرق إليها بنفس السهولة. يا سلام، أصل إحنا لسنا مكتوم يعني. باسيلي أيضا على قراره باختيار عبد المنعم بأنه على علم بآرائه الداعمة للأقباط، الشيء الذي كان محل جدل أيضا. فبمجرد ظهور المحتوى الترويجي للبرنامج تناقل النشطاء على مواقع التواصل الاجتماعي مقطع لعبد المنعم في برنامج حواري يعود ل 2016 دافع فيه بأن هناك مخطط من الغرب لإقامة دولة فاتيكان في جنوب سيناء للمسيحيين مقابل إقامة إمارة إسلامية في شمال سيناء، وهو ما رأى فيه البعض نوعا من التحريض على المسيحيين. ومؤخرا واجهت سي تي في انتقادات أخرى لعرضها إعلانات تجارية، والتي يقول باسيلي إنها أصبحت ضرورية لتستمر القناة، مش قادر ما تعملش، وأنه لم يعد من الممكن الاستمرار بتمويل شخصي من عائلته فقط، مش قادر ما تعملش. وكان أيضا تغيير الشعار الذي كان يتوسطه حرف مشتق من اللغة القبطية ويشبه حرف التي في الإنجليزية ويظهر كأنه صليب محل تعليقات رافضة. وقال باسيلي إن هذا الحرف لم يقصد به صليب في البداية،
وأن الشعار يحدده شكل صليب، وبالتالي لم يكن المقصود محو الهوية القبطية وإنما أيضا التجديد. ومع الانتقادات تراجعت القناة عن قرارها فأعيد الشعار، وانسحب عبد المنعم على الهواء قائلا: لم أأتي إلى القناة من أجل إثارة أي مشاكل أو أزمات، فالأفضل أن ينسحب الفارس. وأضاف: لتعود الجماهير المحترمة إلى قناتها، وليخرج الجديد الذي هو أنا بسلام وبدون تسبب في أي مشكلة أو ضادة في النفوس. حبيبي، المشكلة مش فيك، المشكلة في الإدارة اللي أصبحت القناة أنا كل ما أشاهدها ألاحظ إنها كلها عبارة عن مجموعة إعلانات أراضي، وأراضي باهظة جدا جدا، إعلانات عن أطباء صغار ليس لديهم خبرة كافية كما يقولون، وكلها إعلانات تجارية. وإحنا عارفين الإعلانات فيها تسويق وفيها ترويج، وانتوا عندكم مسيحيين غلابة. إن كنتش قادر، أنا من رأيي افصل، ابعد، خلاص خليك قناة تجارية وابعد. عندنا أغاني، عندنا ماري مرقص، عندنا قنوات كتيرة جدا جدا يعني. وانت عارف ان في معلق عندك حاول يتدخل في الأمور السياسية وانت شلته من عندك يا إيليا بكل وضوح. والإعلامي ده بيمثل أفلام دينية كتير، والشاطر يقول لي مين هو عشان أنا مش هقول على اسمه. لكن انتوا يا مشتركين لديكم قوة ولديكم جراءة وتقولوا كل حاجة. أنا خوفا مش على نفسي، ولكن عشان إرشادات اليوتيوب بتدينا دايما إن احنا ما ننتقدش حد ولا نسيء لحد، وذكر أسامي شخصيات ما هياش إعلامية كبيرة ولا أصحاب أعمال. وأنا منتظر منكم الرد ومنتظر منكم الحاجات الجميلة منكم. شكرا لكم، ولا تنسوا اشتراككم في قناة الملكة والأمير، ولكم مني كل الحب والتقدير، ومستني تعليقاتكم ولايكاتكم اللي أنا متأكد تماما إنها تكون حاجة كويسة وجميلة.